مين حضرتك نعم؟ هيدا تبعي صوفيا الأمورة، شو بك؟ صوفيا؟ صوفيا ما غيرها؟ صوفيا فين الشعر المنكوش والحمرة والمفرقعات والعلكي والجينز وهيدا بطينك قد البناية فينه؟ شافك دكتور عيسى هلا قل لي ايها احلى، هيدي صافية ولا هيديك صافية؟ طبعا هيديك، شو هالسؤال هيدا يا صفصوفة؟ هيديكي اسكس بكتير. ليش عاملة بحالك هيك؟ ما عم بفهم. لك معنا يا دكتور رئيس، قلت انه بركي فاتوا داحش لعنا لحتى اشوف اذا بضل ماشي شغلي ولا لا. انه شو قولك بضل ماشي هيك بلا كوافير وبلا make up وبلا علكة وبلا اسكسوار وبلا جناس؟ فوتي فوتي تقلي فوتي. لا لا ما فيني، ما في فتوى انه ما فيني اقعد على الكرسي. على التخت، على التخت. ايه هيدا على التخت الوحيد المسموحة. يلا follow me تاني. طفي يا قديش طفي. ها؟